ترجع لها يعني علميا حسب فهمي القاصر اني، انه اللون الازرق هو يهدئ النفسيه، يريح النفس، كانه انت واقف على شاطئ البحر وتشوف الماء الازرق، نفسيتك ترتاح. هذا اللون يهدئ النفس، وبنفس الوقت اللون الازرق يمتص الاشعاعات الضارة بالعين.